بسم الله الرحمن الرحيم. بعد الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم على قناة جنة العلوم. لدينا اليوم مقترح تمرين متعلق بالزلازل. اعتقد الناس في القديم أن سبب الزلازل يعود إلى انهيارات الضخمة للكهوف تحت الأرض، الكهوف المملوءة بالرياح يعني الهواء. السؤال الأول: هل هذا الاعتقاد صحيح؟ ثم اشرح باختصار سبب حدوث الزلزال، يعني السبب الحقيقي لحدوث الزلزال. السؤال الثاني: قدم تعريف المصطلحات التالية للبؤرة من جهة والمركز السطحي للزلزال من جهة أخرى. والسؤال الأخير: ما الفرق بين المقدار والشدة؟ إذن الإجابة على السؤال الأول: هل هذا الاعتقاد صحيح؟ يعني أسباب الزلازل تعود إلى الانهيارات الضخمة للكهوف المملوءة بالهواء. طبيعة الحال الإجابة هذه إجابة خاطئة، بل يعود سبب حدوث الزلزال إلى حدوث قوى الانضغاط التي تضغط باستمرار على الصخور الصلبة في الأعماق، فتتشكل عندئذ الفوارق لتنطلق الأمواج الزلزالية. إذن هذا هو سبب حدوث الزلزال. تعريف البؤرة: البؤرة هي نقطة تصدع الفالق وانطلاق الأمواج الزلزالية. يتصدع الفالق في أعماق الأرض، فالنقطة التي تنطلق منها الأمواج الزلزالية تعرف بالبؤرة، وتنتشر الأمواج الزلزالية في كل الاتجاهات. تعريف المركز السطحي: فهو المنطقة الأكثر تضررا بالزلزال على سطح الأرض. فالمركز السطحي للزلزال يقع مباشرة عموديا فوق البؤرة. هذه المنطقة هنا تسمى بالمركز السطحي للزلزال. والسؤال الأخير: الفرق بين المقدار والشدة. المقدار يقيس كمية الطاقة المتحررة في الزلزال على مستوى البؤرة، أما الشدة فهي قيمة الهزة المقدرة على سلم ريشتر. إذن يوجد فرق بين المقدار وبين الشدة. على سلم ريشتر بعد تقدير حجم الخسائر على سطح الأرض. إذن الشدة لها علاقة بالخسائر التي تظهر على سطح الأرض، أما بالنسبة للمقدار فهو كمية الطاقة المتحررة في الأعماق انطلاقا من نقطة البؤرة. إذن وبهذا أنهينا هذا التمرين. مع السلامة في حصة مقبلة إن شاء الله، وبالتوفيق للجميع.